بعض الناس راه غلطاو بزاف في نظرتها للبنكه هنايا في فرنسا، وهذا الشيء اللي لاحظتهم خلال التعليقات اللي كانوا على الفيديو الاول، حيت كيسحاب لهم la banque بحال واحد ال coffre-fort وداير فيه فلوسك، كتخرج la somme اللي بغيت، كتدخل la somme اللي بغيت، في الوقيته اللي بغيت، حتى واحد ما يقدر يهضر معاك. وهذه للاسف نظره جد خاطئه. لهذا غادي نحاول من خلال واحد السلسلة ديال زوج ولا ثلاثة ديال الفيديوهات نوضح لكم الصورة والضبابيه اللي عندكم مع les banques. خاصكم تعرفوا الا بغيتو تفيرسيو مثلا liquide في ال compte ديالكم، فهذا الشيء من الممكن انه يتعكس لكم اولا، كما قادر يتسبب لكم في مشاكل كبار الا ديباسيتو واحد جوج ديال les seuils. ال premier seuil وهي 8000 اورو. في حاله مثلا بغيت تفيرسي او déposer في ال compte ديالك 8000 اورو او اكثر، فالقانون كيلزم الابناك انهم يطلبوا لك انك تجوستيفي من جبت هذا المبلغ، donc خاص يكون معاك ال justificatif ديالك. في حاله مثلا الا ورثت، فخاص يكون عندك la lettre ديال ال notaire. وفي حاله الا كانت الفلوس عبارة عن cadeau، فاللي عطاك الفلوس خاص يسني لك واحد document attestant بلي عطاك الفلوس، ولا فاتورات الا كانت الفلوس ديالك جات من واحد l'avance ديال شي حاجة. المهم كل حاله وال justificatif ديالها. وال deuxième seuil وهي 10000 اورو. فكل dépôt في ال compte ديالك ديال 10000 اورو للفوق، ف la banque ما كتبقاش غير ملزمة انها demander لك justificatif، mais كطلب لك justificatif، en même temps كتسينياليك automatiquement او كتشك من كتبيعك للدوله، لواحد l'organisme سميتو Tracfin. هذا l'organisme هو تابع لوزارة الماليه، والهدف ديالو هو التحقيق وجمع المعطيات ومن بعد ارسالها لكاع الادارات المعنية بما فيها السلطات القضائيه. donc الا وصلت القضية ل Tracfin، فعارف بلي راه غسيلك راه منشور بين الادارات، وهذا الشيء ماشي من مصلحة surtout الناس اللي كتهرب من الضرائب ولا اللي كتوشي les aides من طرف الدوله. وهذا ال commentaire اللي غتقراو دابا ديال هذه الاخت دليل على هذا الشيء اللي كنقولوا. كملاحظه بالنسبة ل 8000 و 10000، فخاص les banques forcément يحترموهم باش soit يدومونديو لك des justificatifs ولا يسينياليوك ل Tracfin. لكن في الواقع كنلقاو بعض البنكات كيدومونديو لك des justificatifs ولا كيسينياليوك قبل كاع ما توصل لهاد les sommes. كاين بعض les banques تبغي تحط غير 2000 اورو ولا اقل، قادرين يدومونديو لك des justificatifs ولا يسينياليوك، حيت هذا الشيء كيبقى على حسب السياسة والقانون الداخلي ديال كل بنكه. وهاد القضية وقعت لي انا شخصيا، فملي صايبت وراقيه وتاكدت باللي غادي نتانستالا définitivement هنا في فرنسا، نوض تبعت السيارة ديالي في البلاد وجبت الفلوس ديالها معايا هنايا لفرنسا. يا والله الا فقعوني واحد الفقعه ديال بصح غير باش نحط فلوسي في la banque، وهذا الشيء عاد مازال ما وصلت لديك ال seuil ديال 8000 اورو. يا والله الا غير المشاكل.